عليكم شباب، شلونكم؟ وياكم علاوي من قناة عراق جيمر. اليوم طبعا عندنا شرح اليوم كيف تسوي intro احترافي لقناتك. يعني صراحة اني سويت giveaway على intro وفاز بي شخص اسمه احمد. يعني هو يسألون، مثلا هسه جان هذا علاوي قناة منوعات، جان سألني، قلت شلون سويت ال intro مثلا؟ و اجاني احمد ايضا على الخاص ايضا، قال شلون سويت ال intro؟ لا، طبعا بهذه الحلقة راح اعلمكم شلون تسوون intro. بهذه طبعا الشرح نحتاج الى برنامجين، برنامج المونتاج وبرنامج هو برنامج ال intro نفسه. يعني برنامج المونتاج الكل يعرفه، مستحيل ما حد يعرفه، برنامج Video Pro. انا استخدمه، افضل برنامج عندي بلا منازع. بعدين هسه عندنا زين، البرنامج الثاني هو برنامج ال intro، هذا اسمه Legend، رابطه اكيد بال description راح يكون موجود. اول ما تطلع عليه راح يطلع لك هيجي او يطلع لك هواي كلام موجود، انت شنو؟ الغيهن، اكتب اي اسم تريده بال intro. مثلا هسه اني اريد اخلي اسم مثلا عراقي جيمر، دوس عراقي جيمر. okay، هذا عراقي جيمر. راح ندوس على علامة الصح، بعدين راح ندوس على علامة بالنص. شباب صحوني، طبعا راح اوقف الفيديو وارجع لكم. شباب، رجعنا بعد ما صحوني اهلي. طبعا هسه احنا راح نختار نوع ال intro. اوقف، برنامج خربط. اول ما تطب عليها هيجي تكتب اسمك، اسم قناتك جيمر، هو هيج، وخلينا نلغيه. okay، اول ما نطب تكتب اسم قناتك هنا، قلنا بنلغيهن، تكتب بس عراقي جيمر مثلا، يعني انت مثلا مو هذا الاسم، اي اسم تريده. بعدين تدوس على علامة الصح، بعدين تدوس على علامة التشغيل. هسه هنا هاي اول شي تختار نوع ال intro، يعني شوف مثلا هسه هاي، ومثلا هسه هذا هيجي تريد intro بهذا الشكل او intro بهذا الشكل ايضا، لكن احنا راح نختار ال intro الثالث، يعني انا دائما عجبني ال intro الثالث. هسه نختار الالوان، مثلا انت تريد هذا اللون، تريد هذا اللون بال intro، تريد هذا اللون بال intro، تريد مثلا هسه اللون الوردي، تريد البنفسجي هذا، تريد الاحمر مثلا، تريد الابيض. الابيض حلو، الابيض حلو. مثلا هسه هذا ايضا حلو. مثلا احنا راح نختار هذا، اختارنا هسه ال intro راح يكون مالتنا هيج. تدوس على هاي، بعدين راح تدوس عليه save as video. زين، ننتظره يحمل شوية. تحمل، okay، وراح ينخزن لك بالجاليري او شو اسمه، بالاستوديو، بخانة او بألبوم اسمه Legend، اسم البرنامج. بعدين هسه خلصنا الخطوة الأولى اللي هي ال intro أو تصميم ال intro، نروح هسه للخطوة الثانية. طبعا عيب هذا ال intro انه مو 3D، والعيب الثاني انه بس الثواني، لكن الشغلة المميزة بيه انه سهل سهل، و intro حلو طلع لك، يعني intro حلو، يعني مو يعني intro حلو بين قوسين. هسه نروح لبرنامج المونتاج. طبعا البرامج اثنين هن، اللي هو Legend و Video Pro. راح احط لكم رابط اسفل ال description، يعني راح احط لكم رابطهم. مثلا ندوس على هاي، زين، هسه راح ندوس على edit، تروح على edit. بعدين هسه انت هنا راح تختار الفيديو. طبعا مثل ما قلت لكم هو انخزن بخانة اسمه Legend هاي، وهذا هو ال intro. تدوس على add، بعدين تدوس على done. okay، بعدين راح ندوس على edit، بعدين تروح وين؟ تروح multi music، بعدين توقف من البداية، تدوس على add، تقدر تختار اي موسيقى تريد تضيفها على ال intro. مثلا هسه انا اريد اضيف مثلا هاي الاغنية، هاي الموسيقى وين نصيبه، راح نوديه من بدايتها. والله. مثلا هنا. Get, get low when the whistle go. شوية شوية، أريد مثلا 55، لا، 54. ايه. Get low when the whistle go. هيك يعني هندوس هسه add. Get low when the whistle go. هيك ال intro راح يصير حلو. بس هسه هاي ال intro مالتنا صار. Get low when the whistle go. هذا هو ال intro. بس تدوس draft انخزن لك، بعدين راح تدوس share، بعدين تدوس export to gallery. اذا طلع لك خيار مال HD وهاي، اختار ال HD اللي جوا. هسه سوينا exporting لل gallery. فهسه اول ما تطبع الجاليري تروح على البوم اللي اسمه فيديو، راح تلقيها، راح تلقي ال intro الازرق اللي باسم عراقي gamer او اي شيء تشتري، مثلا تشتري سميه سميه. شباب، هذا كان شرحنا لهذا اليوم، اتمنى عجبتكم الحلقة. لا تنسون ال like والاشتراك بالقناة. الشباب، خلصنا بعد، مع السلامة.